النداء كنا غنديروا يد في يد، كنقول يد في يد، اللي عنده غيره على بلاده وعلى وليداته وعلى احفاده وعلى اصله، يد في يد. الشطابه، كل شيء يقول الشطابه، الشطابه المواقع ديال الفساد، الشطابه اللي كينشر العهر، الشطابه اللي كيبيع عرض اسره ديالو واللي كيستغل واللي كيسعى حتى التسول الالكتروني، الشطابه. تماما. انا يدي في يدكم ومادام بقالي معاكم وبكم قوية وبكم غنكملوا الطريق وبكم غادي نصلحوا. الله ينصر سيدنا والله يقوينا والله يخلي لينا تاج فوق راسنا سيدنا. كل شيء تيحبوا مدام بقالي وكيخافوا عليا، لان كنتلقى تهديدات، ولكن الحمد لله انا محمية بالله سبحانه، وحاميني جيش اللي هو ملائكة ديال الرحمن، وحاميني سيدنا الله ينصرو، وحاميني القضاء، وحاميني رجال الامن حاميني، فما يمكن حتى واحد يضرني وحتى واحد ما يشهر بيا وحتى واحد ما يقدر يدير. فانا ما جيت لهذا المكان الا ودايرين des enquêtes عليا وعارفيني اش كندير وعارفين واش تبارك الله المسؤولين عارفين اش كندير، عارفين. كل واحد كيقول لك بلاكتو على ظهره.